هواي من عندكم مشترين من هاي المبخرة اللي يحطون بيها هاي الزيوت وتنطي هالبخور، بس أني استعملت هاي الزيوت، صار عندي حساسية، فجتي لي فكرة، قلت okay، خو ما راح اذبها، اكيد ما راح اذبها. فسويت اني معطر طبيعي. خليت مي حار وخليت هنا عندي ورد مجفف، خليت وياها ورقة الغار وخليت وياها ورقة القرنفل، القرفة قصدي، هنا هي الدارسين، القرفة. خليت هذا المي يظل تقريبا فد كم ساعة هالشكل. وراها ضفت لها زيت زيتون، ضفت لها ايضا زيت زيتون، تقريبا فد نقطة نقطتين زيت زيتون، مو اكثر. وتضيفوه للمي حتى تتأكدون، بس حتى للمصداقية.